بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم جميعا مرة أخرى، معكم دكتور محمد عفيفي وموضوع جديد وهو موضوع الخط العربي. بإذن الله تعالى سوف نتطرق في مجموعة من الفيديوهات إلى كيفية كتابة الخط العربي. النوع الأول من تلك الخطوط الذي سنتطرق إليها هو الخط الكوفي التربيعي، وإذا ما أردنا أن نضع له بعض القواعد يمكن أن نضع قواعدا بسيطة ولكن غاية في الأهمية أثناء كتابة أو تصميم الخط الكوفي التربيعي. أول هذه القواعد هو ألا يجمع 4 مربعات على شكل مربع سواء رسما أو فراغا، بمعنى أنه لا يمكنني أن أستخدم 4 مربعات بجانب بعضهم البعض مكونين مربعا جديدا كبيرا، سواء كان هذا رسما أو سمكا للخط أو فراغا بين كل حرف والآخر. القاعدة الثانية هي أن يكون التصميم محصور داخل شكل هندسي معين كالمربع أو المستطيل أو الدائرة أو المثلث أو غيرهما، ولا يخرج عن الشكل الهندسي إلا إذا حقق بذلك شكلا أجمل من الأشكال الكلاسيكية. تلك هي القاعدة الثانية. فيما يخص القاعدة الثالثة، لا يوضع لبعض الحروف نقاط ويحذف بعضها في أحرف أخرى بحجة أن اللوحات القديمة خالية من النقط، إما أن نضع نقطا لكل الحروف وإما أن نحذفها. وأنا شخصيا لا أحبذ رسم الحروف بدون نقط لكثرة احتمالات القراءة التي قد تخرج النص عن مضمونه. بالنسبة للقاعدة الرابعة هي أن يكون المربع المرسوم بنفس قياس المربع الفارغ، وأي زيادة أو نقصان يعتبر خللا في اللوحة وجهلا عند الكاتب. القاعدة الخامسة هي أنه يجوز مد وتقصير معظم الأحرف شرط ألا يكون ذلك فاحشا ومخلا بمضمون النص أو يسبب إشكالا في قراءة الحرف وغيره، أي أن نقرأ حرفا على أنه حرف آخر. القاعدة السابعة هي أنه يجوز كتابة الألف عموديا أو أفقيا حسب ما تقتضيه اللوحة، وقلب بعض الحروف عموديا أو رأسيا على عقب شرط عدم الخروج عن المألوف وبقاء قراءة النص دون إشكال مع حرف آخر. ثم يجب مراعاة تقديم الحروف أو تأخيرها بحيث يبقى النص مقروءا على حقيقته ولا يسبب إشكالا في فهم النص. لذلك نكون قد أجملنا مجموعة من القواعد التي ينبغي على الكاتب أن يقتدي بها وأن يلتزم بها في كتابته، وإلا يخل بمضمون الكتابة بالخط الكوفي التربيعي. ولنخرج من هنا ذاهبين إلى البرنامج الذي نستخدمه في رسم وبناء العناصر. هنا برنامج الإليستريتور يمكن من خلاله أن نضع شبكية نستخدمها في رسم الخط التربيعي، الخط الكوفي التربيعي، ذلك من خلال إظهار المسطرة من قائمة فيو أو قائمة العرض. هنا يمكن أن نضع وحدات القياس الصحيحة للمسطرة. ضغطة على الزر الأيمن يمكن أن تنبثق تلك القائمة ونختار منها السنتيمتر. إذن كيف يمكن أن نضع شبكية على تلك الصفحة أو تلك الورقة الفارغة؟ يمكن ذلك من خلال قائمة View أو قائمة العرض Show Grid، وبهذه الطريقة نستطيع عرض الشبكية من خلال هذا الخيار. هنا يمكن أن نضبط تلك الشبكية. كيف؟ من خلال الذهاب إلى قائمة التحرير ومن ثم الذهاب إلى العرض أو العروض، ومنها نختار الأدلة والشبكيات Guides and Grids. من هنا يمكن أن نتعامل مع الجريد Grid Line Every، يعني يمكن وضع خط كل هذا القياس. يمكن أن نضعه هنا 1 سنتيمتر.
هل يمكن تقسيم تلك المساحة؟ إذا أردنا ذلك نستطيع، وإذا لم نرد يمكن وضعها بصفر. هكذا أصبحت لدينا شبكية عبارة عن مربعات قياس كل منها 1 سنتيمتر في 1 سنتيمتر. والآن هل يمكننا كتابة حرف الألف؟ نعم، بكل سهولة. كيف هذا؟ يمكن ذلك من خلال اختيار أداة رسم المستطيل Rectangle Tool، ومن ثم نذهب إلى هنا ونضغط نقرا مع السحب ونبدأ في رسم المساحة الخاصة به. نلاحظ أن الشكل لا يتم التقاطه باستخدام الشبكية. نقوم بعمل تراجع ومن ثم الذهاب إلى قائمة View أو العرض، ونختار منها كيفية عمل سناب، ونؤكد على سناب تو جريد أو التقاط نحو الشبكية. من هنا أستطيع الآن رسم اعتمادا على تلك الشبكية. اخترت مربعا ثم الآخر ثم الآخر ثم الآخر فالآخر، تلك 5 مربعات، وهذا هو حرف الألف في بداية الكلمات. وكيف يمكن أن يكتب حرف الألف في وسط الكلمة؟ بكل سهولة ويسر. يمكن ذلك من خلال كليك مع دراج، النقر مع السحب، اختيار ال5 مربعات، ثم إضافة جانبية مربعين، أو يمكن أن تكون الإضافة الجانبية في اتجاه اليسار كما نرى. إذن هذا هو حرف الألف في وسط الكلمة. تعالوا نرسمه في نهاية الكلمة. بكل بساطة كليك مع دراج، يمكن أن ينتهي هكذا ثم يلتف هكذا ثم هكذا إذا ما أردت. بالطبع يمكن ضم تلك المساحات معا. كيف يمكن ذلك؟ باستخدام الأداة المسماة بالشيب بيلدر أو أداة بناء الأشكال. يمكن في البداية تحديد أكثر من شكل من خلال استخدام أداة التحديد، وبالنقر مع السحب هكذا يمكن تحديد تلك الأشكال التي تم رسمها من قبل، ثم استخدام واختيار أداة الشيب بيلدر أو أداة بناء الأشكال، ومن ثم الضغط ثم السحب، والضغط ثم السحب، والضغط ثم السحب، والضغط ثم السحب. الآن هو شكل واحد. الآن هو حرف الألف المتكامل. نفس الطريقة مع هذا الشكل يمكن استخدام أداة التحديد، ومن ثم اختيار أداة بناء الأشكال، ثم النقر مع السحب هكذا حتى نستطيع ضم الشكلين في شكل واحد. وبنفس الطريقة نفعلها مع هذا الشكل أو هذا الحرف. نقر مع سحب، كليك مع دراج، استطعنا ضم هذا الشكل في حرف واحد. وبهذا نكون قد تعلمنا كيف يمكن رسم حرف الألف بكل سهولة ويسر. والآن كيف يمكن أن نكتب حرف الباء والتاء والساء بنفس الكيفية؟ نعلم جميعا أنهم متشابهون، ولكن الاختلاف الوحيد هو في عدد النقاط. يمكن كتابة حرف الباء بنفس الكيفية التي أضفناها من قبل، لكن في هذه المرة سوف أغير لون الملء للشكل الذي أنا بصدد رسمه. سوف أستخدم اللون الأسود وأجعل لون التحديد بلا لون. هكذا كما نرى تم تغيير اللون. والآن أحاول كتابة حرف الباء. هنا أتجه إلى أسفل ب3 مربعات، ثم جهة اليسار مربع، ومن هنا لأعلى 3 مربعات. وبنفس الطريقة يمكن اختيار أداة التحديد، تحديد جميع الأجزاء الخاصة بحرف الباء، ومن ثم اختيار أداة الشيب بيلدر أو بناء الأشكال، ثم الضغط مع السحب حتى نجمل جميع الأجزاء في حرف الباء. ويتبادر إلى ذهني سؤال: عن أين أضع النقطة الخاصة بحرف الباء؟ يمكن وضعها حسب الكلمة، لكن في هذه الحالة بكل بساطة هنا ممكن
وضع هذه النقطة. هل يمكن كتابة حرف الباء بطريقة أخرى؟ نعم. كيف ذلك؟ نزولا بثلاث مربعات، ثم هنا 3 مربعات، ثم نزولا أيضا حتى نصل إلى قاعدة الشكل أو قاعدة الحرف، ثم رسم هذه الجزئية كما يلي. هكذا طريقة أخرى لكتابة حرف الباء أو حرف التاء أو حرف الساء. يمكن أيضا وضع نقطة الباء هنا، ويمكن وضع نقطتي التاء هنا، ويمكن وضع نقطة ثالثة لحرف الساء. لكن هل يمكن كتابة حرف التاء بطريقة أخرى؟ نعم. كيف ذلك؟ بنفس الطريقة، 3 مربعات للأسفل، نقطة هنا، نقطة هنا، ثم من هنا 3 مربعات للأسفل، ثم توصيل القاعدة. هكذا كتبنا حرف الباء. وبالإمكان بكل بساطة تحويل حرف التاء هذا إلى حرف الثاء. كيف ذلك؟ بكل بساطة سنضع هنا النقطة الثالثة، ثم نكمل من هنا لنصل نهاية حرف التاء. هكذا تكتب الثاء. بعد كل هذا لابد لنا أن نقوم بتحديد كامل أجزاء الشكل، ومن ثم اختيار أداة بناء الأشكال وتجميع كل هذه الأجزاء حتى يكون الحرف موحد في شكل واحد كما نرى. هكذا نفس الطريقة يمكن أن ننفذ عملية الدمج هنا وهنا وهنا. هنا أيضا قد أتممناها من قبل. حتى الآن نكون قد قمنا بكتابة حرف الألف والباء والتاء والساء. أتمنى أن تكون الطريقة سهلة وواضحة، وبإذن الله تعالى نستكمل بقية الحروف في الفيديوهات القادمة. شكرا لكم جميعا، وأترككم في حفظ الله ورعايته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.